We did not discuss them today specifically because we have the laws of the game as they are. النهارده بنقف قدام قضية أثارت زلزال كبير في عالم كرة القدم النسائية الأفريقية. قضية مش بس عن مباراة أو نتيجة، لكنها تمس جوهر النزاهة والعدالة في الرياضة. الحديث عن المواجهة النارية بين المغرب ونيجيريا في نصف نهائي كأس أفريقيا للسيدات، اللي ما كتبتش مجرد مباراة، لكنها تحولت لنقطة تحول ممكن تعيد رسم مستقبل التحكيم في القارة. اللي بدأ كمباراة حاسمة على طريق النهائي اتحول بسرعة لملف ساخن اتعرضت له كل وسائل الإعلام، والتحقيق فيه من أرفع الجهات الكروية. ليه؟ لأن تقرير استقصائي فضح تفاصيل صادمة عما يشتبه إنه تدخل مباشر في قرارات التحكيم، وحتى توجيه متعمد لنتيجة المباراة من جوه الكاف، الاتحاد الأفريقي لكرة القدم. النقطة المفصلية في التقرير دي كانت عن الحكمة الناميبية أنسي نوتونياكوا، اللي اتقبض عليها مباشرة بعد ما انتهت المباراة. القبض مش عشان عنف أو خرق قواعد، لكن عشان اعترافات صادمة خرجت من جوه التحقيق. حسب المصادر اتسرب تسجيلات صوتية بتبين إن الحكم اعترفت إن قراراتها في الملعب مش كانت من عندها، لكن كانت بتدار في الوقت الحقيقي من ناس داخل الكاف. والأمر مش اقتصر على الحكمة بس، لكن وصل لغرفة الفار اللي من المفروض تكون ضامنة للعدالة. التقرير بيقول إن غرفة الفار كانت بتحصل على تعليمات مباشرة لحظة بلحظة من مسؤولين في الكاف، والتعليمات دي كانت بتتنقل للحكمة أثناء المباراة. تعليمات محددة: ما تحتسبش أي ركلة جزاء للمغرب حتى لو الحالة واضحة، وتجاهل إشارات حكم الخط حتى لو كان محق، زي حالة تسلل واضحة على لاعبة نيجيرية ومش اتحسبت. لو التقارير دي صحت، فاحنا مش بنتكلم عن خطأ تحكيمي عادي ولا عن تحيز شخصي، لكن عن تلاعب منظم ومخطط له بيدار من أعلى المستويات. ده مش مجرد اتهام، ده اتهام بجريمة رياضية كبيرة بتهدد مصداقية كل البطولات اللي